بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن، يا رحيم يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام، يا عدتي في شدتي يا حافظي في غربتي، يا رحيم يا رحمن يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي، يا بصير يا ظهير يا مجير يا منير يا لطيف يا خبير، يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا دليل المتحيرين، يا غياث المستغيثين، يا مالك يوم الدين. وإياك نعبد وإياك نستعين، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله العلي العظيم، سبحان الله العلي العظيم، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله. لا إله إلا الله الملك الحق المبين العلي العظيم، لا إله إلا الله الملك الحق المبين العلي العظيم، لا إله إلا الله الملك الحق المبين العلي العظيم، لا إله إلا الله سبحان الغفور الشكور، لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم، لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت، لا إله إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة، لا إله إلا الله سبحان ذي الهيبة والقدرة، لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت، لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم، لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب، لا إله إلا الله سبحان الحميد والمجيد، لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده
إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا عدتي في شدتي يا حافظي في غربتي يا رحيم يا رحمن يا كافي يا شافي يا وافي يا معافي يا بصير يا ظهير يا مجير يا منير يا لطيف يا خبير يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين يا مالك يوم الدين وإياك نعبد وإياك نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله العلي العظيم سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله لا إله إلا الله الملك الحق المبين العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين العلي العظيم لا إله إلا الله الملك الحق المبين العلي العظيم لا إله إلا الله سبحان الغفور الشكور لا إله إلا الله سبحان العظيم العليم لا إله إلا الله سبحان ذي الملك والملكوت لا
إلا الله سبحان ذي العزة والعظمة. لا إله إلا الله سبحان ذي الهيبة والقدرة. لا إله إلا الله سبحان ذي الكبرياء والجبروت. لا إله إلا الله سبحان الستار العظيم. لا إله إلا الله سبحان العالم الغيب. لا إله إلا الله سبحان الحميد والمجيد. لا إله إلا الله سبحان الحكيم القديم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام.